مرحبا بكم في مرايا الثقافة. نواصل زيارتنا لمتحف محمد السادس للفن الحديث والمعاصر في الرباط، حيث يتواصل معرض هو ثمرة ربع قرن من حوار الإنسانية بين الفنان الفوتوغرافي جيرار رانسينون والكاتبة وفنانة الكاليغرافيا كارولين غودغيو. اشتغلت كارولين مراسلة صحفية جالت العالم، وكثيرة هي الملفات التي أخذت منها سنوات طويلة من أجل تقديم خلاصاتها للقارئ، لكن الطموح لحرية أكبر جعل كارولين تترك الصحافة بحثاً عن مجال أرحب: الكتابة والكاليغرافيا. في المغرب لامست كارولين جمالية الخط العربي، وأصرت على أن تكون لغة الضاد حاضرة في المعرض من أجل تدشين حوار بين الثقافتين الفرنسية والمغربية. طرحت أسئلة كثيرة نتعرف عليها في حوار خصت به كارولين غودغيو مرايا الثقافة. معا قمنا بجولة في معرض الإنسانية. كارولين غودغيو، شكراً على استضافتك لنا هنا في متحف محمد السادس للفن الحديث والمعاصر. Merci à vous. كارولين، أنت تعرضين هنا في المتحف نصوصاً وأعمال كاليغرافية تدفع المتلقي إلى طرح العديد من الأسئلة. هل يمكن أن تقربين من هذا الحوار المتواصل بينك وبين جيرار؟ On travaille ensemble depuis une vingtaine d'années. Avec Gérard, c'est un dialogue qu'on a créé depuis longtemps. Et c'est ce regard sur notre époque, sur notre société, comme une conversation. نشتغل معا منذ أزيد من 20 سنة. إنه حوار أسسنا له أنا وجيرار منذ زمن طويل. هذه النظرة إلى عصرنا ومجتمعنا كما لو أنها حوار لا ينقطع. أنا أصنع الكتب ولكننا لا نعرض الكتب، هذا معقد. منذ فترة طويلة اخترت الاصطفاف إلى جانب من يقدمون نصوصاً، بمعنى أنني آخذ جملاً أعيد صياغة النصوص خصيصاً للسينوغرافيا التي وقع عليها اختيارنا من أجل المعرض. هكذا قمت بترجمتها، واشتغلت مع خطاط هنا في الرباط، البدري، الذي أخذ النصوص وقام بخطها من أجل إحدى التركيبات على شكل رقوق طويلة مع كتب قديمة، لأن فكرة هذا المعرض هي أيضاً إعطاء معنى للتاريخ. لكن هل هناك معنى للتاريخ؟ هذا هو السؤال الذي نطرحه في هذا المعرض. C'est de donner du sens à notre histoire. Mais est-ce qu'il y a un sens à l'histoire? Et c'est la question qu'on pose dans cette exposition. وأنا سأعيد طرح نفس السؤال عليك كارولين غودغيو: هل هناك معنى للتاريخ؟ Et il y a un sens si on laisse des traces. Et notre mémoire, on la découvrira avec des traces. Et le papier, l'écrit, c'est une trace. Et pour moi, c'était très important. هنالك معنى إن تركنا آثاراً، وذاكرتنا نكتشفها من خلال الآثار. الورق، الكتابة هي أثر. بالنسبة لي كان من المهم جداً تمثيل بصمة الإنسان من خلال الكتابة. إنها بداية التواصل ومنطلق الذاكرة. الكتابة أساسية في تاريخ الإنسان، وبالتالي هذا العمل يعرض مخطوطات كبيرة، ولكن هناك أيضاً نصوص طويلة على ورق شفاف، وهي تبدو مذهلة يبلغ ارتفاعها 5 أمتار. ثم هناك أيضاً مناضد مصنوعة على شكل أجنحة طيور. إنها رحلة طائر، رحلة من ورق، من مخطوطات. بهذه الكلمات إنها تمثل الفكر، والفكر شيء متقلب يحيط بك ويمسك بك، ويمكن أن يطير بعيداً ويعود مجدداً. هناك خفة في الفكر، وهذا ما أردت إظهاره. في كل مرة هناك كتابة تحكي ما أردنا قوله أو ما أردت قوله حول هذا الإنسان الذي يبحث عن ذاته وحول تموقعه في عصره.
Ce qu'on a voulu dire, ce que j'ai voulu dire sur cet homme qui se cherche et son positionnement dans son époque. كارولين، أنت وجغاغ دشنتما حوارا حول الإنسانية ومن أجل الإنسانية منذ حوالي ربع قرن. كيف تمكنتما معا من تحقيق هذا الانسجام، هذا التناغم الفكري؟ Ça fait 25 ans à peu près qu'on travaille ensemble. لقد عملنا معا منذ 25 عاما، إذن هو حوار كبير بيننا. اشتغلنا دائما بهذه الطريقة. نحن نشكل ثنائيا يجعل الحوار ممكنا بين الكتابة والفوتوغرافيا، وهذا يتيح مستويات قراءة عديدة، بمعنى أن الفوتوغرافيا تمسك بالمتفرج وتأخذه بيده في رحلة بصرية، والكتابة تمكنه لاحقا أو بشكل متزامن من تخفيف وقعها. هكذا يتحاوران معا. هذا التناغم الذي نجده في المعرض كما في حوارنا، هذا الانسجام الفكري لنا معا، مرده أننا مرتبطان جدا بالرسائل التي نمنحها لمشاريعنا. C'est cette harmonie intellectuelle que l'on a parce que nous sommes très attachés au sens, aux propos que l'on donne à nos projets. إذن أنت ترين كارولين أن الكتابة هي مفتاح التاريخ ومفتاح الذاكرة. هذه هي رسالتك من خلال معرض الرباط. Comme je l'ai dit, c'est la trace. L'homme aura une mémoire s'il laisse des traces qui ont une... كما ذكرت سابقا، إنه الأثر. ستكون للإنسان إن ترك أثاراً ذات قيمة، وسيتم العثور على معنى لتاريخه بفضل هذه الآثار، لأن التاريخ هو مبتكر، هو متخيل، لكن المتبقي منه على أرض الواقع هو الآثار، الكتابات. الكتابة تنتقل. فيما سبق كنا نتناقل شفهياً، تم تناقل الأساطير شفهياً، لكننا اليوم نفقد هذه الشفهية. من الضروري التمرير عبر الكتابة، عبر رموز. لذلك كان من المهم جدا بالنسبة لي الاشتغال مع بدري أولا لخلق رابط بين الثقافتين الفرنسية والعربية. لا أرى نفسي هنا ولا أملك سوى الكتابة بالفرنسية. علينا خلق هذا الرابط بين بلدينا، وهذه هي أيضا فكرة المعرض. قصة الإنسان أو قصص البشر، قصصهم مع ثقافاتهم على وجه الخصوص، ليست قصة عالمية. يجب أن تتحاور القصص فيما بينها، لكن لكل منا قصته. إذن نحن نعرض مقترحا غربيا يجد أصله في ثقافتنا الفرنسية مع كل ما تتضمنه، ونأتي هنا لنحدث مزيجا لنتحاور مع الثقافة المغربية. هذا هو الأهم، وهو ما يمثله هذا التركيب، خاصة أنه عمل مشترك مع البدري. Et c'est ce que représente cette installation particulièrement parce que elle est un travail en commun avec Erdogan El-Bedri. يتعلق الأمر بأول معرض لكما أنت وجغاغ غانسينون بهذا الحجم في العاصمة المغربية الرباط. ما هي المحطة أو المحطات المقبلة؟ Oui, alors on a fait une exposition en galerie. أجل، قمنا بمعرض في الرواق، لكن كان الأمر مختلفا تماما. هذا هو أول معرض كبير ننظمه في متحف، ونحن فخورون للغاية لأنه واحد من أجمل المتاحف التي نظمنا فيها معارضنا عبر العالم. نظمنا في متاحف رائعة في شنغهاي والبرازيل وإيطاليا، ونفخر في كل مرة ببلوغ متحف جميل للفن المعاصر. هذا هو أول متحف إفريقي بالنسبة لنا. نأمل أن يتمكن المعرض من السفر إلى جميع أنحاء إفريقيا والشرق الأوسط. هذه هي رغبتنا، لأنه من المهم هذا المزيج بين ثقافات اليوم، هذا الحوار عبر الفن. C'est important ce mélange des cultures aujourd'hui, ce dialogue par l'art. لا أدري إن كان بإمكاني طرح هذا السؤال، ما الذي يشد انتباهك أكثر في أعمال جغاغ؟ Je peux pas dire ça comme ça parce que on travaille ensemble, je suis complètement dedans depuis toujours. لا يمكنني قوله على هذا النحو، لأننا نعمل معا. أنا جزء من هذا العمل. أكيد هذه النظرة إلى مجرى الأمور، هذه النظرة إلى عصرنا. نحن شاهدان على ما يقع اليوم. أنا قدمت من عالم الصحافة، كنت مراسلة لفترة طويلة جدا، ويسعدني أن الحامل اليوم لرسالتي هي جدران المتاحف.
لأن الأمر يتعلق بحامل آخر غير الصحافة يتيح قدرا أكبر من الحرية، وهذا هو الأهم. C'est un autre support que la presse. Il permet beaucoup plus de liberté. Et c'est ça qui est important. كارولين غودريو الكاتبة وفنانة الكاليغرافيا الفرنسية، شكرا لك على هذا الحوار وعلى هذه الجولة. Merci à vous. شكرا Merci لكم، beaucoup. شكرا جزيلا.